اذا كنتو كتعانيو من تساقط ديال الشعر ولا عندكم الفراغات في شعركم، غتاخذوا واحد البصله. انا البنات البصله نقيتها وقطعتها هكا طريفات صغار. ما تديوش البنات على يديا، راني درت الحنة باش غدا ان شاء الله غدا الحمام. واحد حفنة ديال الرز، كاس كبير ديال الماء. هنا درتهم على النار، غادي نخليهم حتى يطيبوا مزيان. غادي نطفي عليه ونخليه حتى يبرد ونصفيه. هانتوما البنات بعد ما خليته حتى طاب مزيان، هانتوما شحال ديال الماء بقى ليا فيه، غادي نصفيه. كتخليو هذا الماء حتى كيبرد وكديروه لشعركم وكتخليوه لمدة ساعة تقريبا. قد ما خليتوه اكثر قد ما كيعطي نتيجة احسن. غادي نخليه تقريبا مده ساعة في شعري صافي وندخل ندوش. صدقوني البنات هذه الوصفة هذه رائعة للشعر، كتحد من التساقط ديال الشعر. غير البنات جربوها ودوموا عليها مده 7 ايام تقريبا، فغادي يبان لكم ان شاء الله الفرق. قد ما درتوها قد ما كررتوا هاد الوصفة هذه كتعطيكم نتيجة احسن. يعني واخا ديروها بزاف د المرات راه ما عندها باش تضركم، بالعكس راه كتعطي نتيجة اللي هي زوينة بزاف.